السلام عليكم، كنتمنى تكونوا على خير. جمعه بيضاء من جديد كيف عودناكم ديما، وغادي نبدا لكم بالبرومو الاولى، بال produit الاولاني Cicaplast Baume B5 اللي فيها 100 ml، الحجم الكبير، عوض 174 غيبقى لكم فقط غدا ان شاء الله 156 درهم. ال pack الثاني، ال produit الثاني، Eucerin anti-pigment soin de nuit، هذا خاص بازالة البقع السوداء، كيدار فقط من الليل لليل، عوض 356 درهم هيبقى لكم فقط غدا ان شاء الله 320. ندوزو ال produit الثالث، Effaclar gel، فيه 300 ml مع soin anti-imperfections. هاد ال pack هذا زويون، هذا عليه الطلب بزاف، وفيه غدا فيه برومو زويونه. هو في ال total ديالو كيدير 305 دراهم، ويبقى لكم غدا فقط ان شاء الله 260 درهم ان شاء الله. بالنسبة لل pack الرابع فيه Revox. Revox عندي عليها ال retour زويون بصح، شكروها لينا ال clients. Revox اللي انا دايرة لكم هنايا هي anti-imperfections، معاها le gel، معاها Eclean ال mat. هاد ال pack كيدير 305، وغدا فقط هيبقى لكم 275 درهم. بالنسبة لل pack الخامس، soin doux، هاد la crème هادي خاصة بالبشره اللي هي جد جافة وحساسه، مع هاد le gel هيبقى لكم فقط غدا ان شاء الله 145 درهم. عندنا écran ديال Avène Cleanance، راه وصلت ل 198 درهم، وغدا ان شاء الله غتبقى فقط 100، شحال قلنا؟ 175 درهم، سمحوا لي، غتبقى لكم غدا فقط 175 درهم. في الاخير عندنا ال pack اللي فيه ديال Revox نيت، فيه شامبوان وفيه واحد السيروم زويون اللي كيجدد لينا الخلايا ديال فروه الراس، وكيعطي واحد ال volume مزيان للشعر، وكيقوي لينا الزغبه بهذا المعنى الاصح. هو عوض 250 درهم هيبقى لكم غدا ان شاء الله فقط 212 درهم. وفي الاخير pack tensiomètre Top Care، معاها kit glycémie VivaChek، قياس ضغط السكر مع قياس، سمحوا لي، قياس الضغط مع قياس السكر. هاد ال pack كامل عوض 450 غيبقى لكم غدا ان شاء الله فقط 350 درهم.